السلام عليكم اعزائنا المشاهدين، اليوم وياكم حلقة جديدة من برنامج افلام يوميات ميسانيه، وان شاء الله عجبكم. تعالوا وياي اتفرج. ويلا الله، شنو من دنيا هاي، ضوجه وكآبه والحبيبه عافتني. والله وقت بسيطة، انا الك الا علمك. الله يساعدك، قواك الله علاوي، شلونك؟ شنو وين رايح؟ وين جاي؟ ما شايفك صار لي هواي. والله نحن نتكلم ضايق اليوم طالع روح. شكو؟ ليش ضايق؟ والله عافتنا هاي بنت الكلب. لا والله. تريد. شنو؟ تريد. كان حتى انا عافتني. ها. والعباس كانت حالك مثل حالي. اي والله. يا دبسيس. بس شو تسوي؟ كان شنو هي؟ شو اسمها؟ سورية. شنو هي؟ زوري هاي سمسمكه. هاي سمكة. شنو؟ سمكة شردت مني من السنار حتى انقطعت. شو انا صار لي ساعة اسولف لك على صاحبتي. ها. اعطيك 10,000 تروح تجيب لك كلمة سمك. سمكة تحكي مدري علينا. امشي امشي يلا امشي. هي. ايه والله يا الله، والله شكولات. اوه شنو هالقهر والضوجه يا الله. ها اخوي ايش بيك؟ ها والله وجداني. ليش؟ سناتي. شنو؟ سناتي. شنو سنارتك؟ ضاعت. هاك هاك قضي بي وقت منها لحد ما اجيب لك سناره. امشي يلا امشي. ضاعت سنارتي. وشنو ضاعت؟ انا شو علي بيها؟ شو عندك انا سويت؟ عاد وياك هذا ابو البنية اللي سويته شو ضاعت. وانا شو علي؟ انا ضايعها؟ ابو البنية هذا سويته شو عندك؟ يو والله شكولات. يو ايش ضايع لك انت؟ انا ضاعت لحبيبتي. ها انت والله بطران. ليش؟ ها بروح اشتري سناره وتونس وياي. تونس وياك؟ اي مشينا. يلا. يلا يلا وين نصيد احنا؟ منا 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 من هنا؟ اي من هنا. وين تصيد؟ تعال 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 تعال. عندك سناره؟ اي تعال. شا خوش. يلا. وياكم وياكم. تعال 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 بك تعال. هذا ابو البنية، يلا امشي امشي تعال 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 امشي انا تعال يلا. بابا ناسي السنارات، ناسي شو؟ عندك سنارات؟ لا ناسي. لا. والله. يا وين سنارة؟ انا ما عندي غير ضاعت لحبيبتي وانت ضاعت لك سناره. انت مو قلت لك اشتري؟ انا؟ اي. يا امشي امشي خلينا نجيب سناره تمشي. عنده هذا عنده سناره. تعال تعال. ها وين سنارتك؟ اريد هذا صدق زوريه. يا زوريه. يا زوريه. تجيبها تجيبها يا صديقي. يا زوريه صديقي. روح. يا الله هسه انا جاي وياك وكشختي وانا ونبي نطلع نصيد سمك. هي شنو هاي؟ تعال تعال تعال. لك هاي نقص. شنو هاي؟ شنو هاي؟ تعال خلينا نجرك. اعطيني اعطيني. لك لك قطع. ولك شنو هذا؟ ولك هذا نعال. دقيقة دقيقة. اقف. ولك هذا حلو. هذا عدتك مالتي. صدق. جيبه جيبه يا سمك هاي مشينا البيت يلا مشينا. يا مدير والله هذا 41. مشينا مشينا خلينا ناخذ الرجال. ها ولك ايش اسوي؟ كل شيء ما اسوي قاعد اصيده. شو يصيد؟ احسن من صيدك كانت تصيد نعوله وساعة السمكة رايحة وزوريه جاية. علمني. شنو اعلمك؟ ما اعلمك، سر المهنة هاي. ما يخاف اعطيك ايش تريد اعطيك؟ اعطيني فلوس واعلمك. ايش قلت لي؟ اعطيني ايش قد عندك اعطيني. يلا هاك فلوس، يلا علمني. اعطيني؟ علمني؟ اعطيني؟ يلا. يلا علمني. شو اعلمك سر المهنة؟ اي. انت صيد زواج وانت ثاني زوج صدته. صدق. والله. وخر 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 جانا زبون وخر. وخر جانا زبون. تعال تعال. ها. يلا اعطيني فلوس هني. شو يعطيك فلوسك؟ انت ثاني زوج صدته، يلا روح روح بابا روح روح بعدين مو هسه بعد شوي. روح بابا روح روح. عمنا شلبت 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 يا الزوج شلبت. صدق. هاي الحلقة ما عجبتكم، ان شاء الله بالمرة الجاية نلقى لكم ان شاء الله القزوريه. شباب افتكروا ان المهمة خلصت ويرجعون بسلامه، خلينا نشوف اللي صار وياهم. زوج صار ها. لطش ثواني زوج. خاف شنو الصادق؟ تعال نمشي صرنا حلقة الكلب امشي. منا كلب منا كلب شنو شباب ساعدونا. وين نروح؟ امشونا خلينا نطلع شيء. ساعدونا ترى صورنا وكلناها. يلا امشي. شلاب وظلمات. يلا دشام. حسودين لين حسودين لين احنا بعد ما طالعين. شلون هسه؟ سولفوا شباب سولفوا. انا ادري هسه انا حصرت حصره ونبى اكثر ما. وهذا الشارع لكم سادين هذا عليه الشارع ما سادين نقدر ما نقدر نطلع، صدق والله. اي والله. شو نسوي؟ منين نروح؟ ما ادري. شباب شباب شباب. اخوي حسام، شوف لنا ذولا الكلب يعبرونا خلفت شيء من تصوير القشرة ان شاء الله. قبل صار بشيشه وعدي. مشكورين حجية. نعم الله. الشباب ساعة السوداء صورنا بيها طبعا، وتصوير يعني كان مقطع ما احس بيه حلو. الحمد لله طلعنا من الكلاب والضيقة اللي كنا بيها، وطلعتنا الحجية صاحبة البيت من هذا الكلب ابن الكلب، مثل ما تسمعون انتم طلعنا من صوت الكلاب وسمعوا الكلاب. ويعني وين ما نروح نلقى شرك ومطلقينا من كل مكان، مثل ما تقول داعش ولازميننا. بس الحمد لله طلعتنا الحجية ووصلنا للدباس وجبنا بيض اللقلق وبطل مي، بس بطل مي ناقص ربع. وعذرونا على الازعاج ومع السلامة.